السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في المجمع ديال اختكم سنديه. واليوم فيديو جديد كما العادة خوتي. اليوم غادي نديرو الفال ديال البنت البيضاء، لان البارح درنا الفال ديال البنت الحنطيه. وكما كتشوفوا درت لكم الشكل على حساب راس العام، على حساب السنة الجديده. الله يدخلها عليكم بالخير ان شاء الله، يفتح لكم بيبان ديال الخير اللي ما عليهمش الزحام، واللي تمنات شي حاجة في خاطرها سيدي ربي يوصلها ليها. وكما كتعرفوا اخوتي، شوية ديال الضغط، شوية ديال الخدمه، ولا اله الله محمد رسول الله. ولا تزكاو اخوتي ونبداو نديرو الفال ديال اختكم البيضاء. وسمحي لي حبيبتي البيضاء، ما حطيتلكش الفيديو البارح على حساب الخدمه. راكي عارفه اش كتعطي كلمة ديال الناس، كتقول اختي الخدمة ديالك كنساليها لك نهار الفلاني، اذا خصها تسالي نهار الفلاني. اما الفيديو نقدروا نديروه فوق ما بغينا، ولكن بنادم خلاص رزقو، خصو يشوف الخدمة ديالو ويهلي حاشمنا. خوتي كنتمنى اللهم رجال الله يعطفوا غيرو يعرفوا ما يديروا معاكم في هذا النهار ديال لاله ميرة فيات الخميره، تعطفوا غير على بنيتها البيضاء والحنطيه والسمراء. الله يفتحها عليكم، الله يجازيكم بخير. واللي كيشارك معايا في القناة كنموت عليكم، like، les commentaires، و let's go خوتي. وكنبداو على بركة الله. سلم رجال الله، قلبك تخدمك مشيئتك الله، قلبك تخدمك مشيئتك الله، البيضاء قلبك تخدمك مشيئتك الله، قلبك تخدمك مشيئتك الله. البيضاء البيضاء، الله يفتح لك شي بيبان اللي ما عندهم الزحام. قلبك حبيبتي على مولا فالك، تخمامك فيه حبيبتي مشيئتك الله. جاي في طريق حبيبتي، ولكن تالفه متلوفه، عندك الراي مخلف، عندك التفكير مخلف، تباتي تبني وتهدمي، مازال ما عرفتي فين غتشكي وتلقي. كتمنى اللهم رجال الله يعفو غير عليك حبيبتي البيضاء. هنايا عندك واحد الرسالة غادي تجيك بالفرحه، غادي تفرحي وتزغرتي. عندكم جمع في البيت ديالكم حبيبتي، كانت عندكم واحد الغيار، واحد الصداع، اصلا العتبة اللي راكي فيها قنطانه منها حبيبتي. مازال عندك تغيير العتبة في القريب العاجل، دخل عليك هاد السنة الجديدة بالخير والخمير والفياض الرزق حبيبتي. عندك هنايا حبيبتي الوجه الجديد، ولا كتهضري مع شي وجه جديد عاد تعرفتي عليه. هنا حبيبتي كتبان لي واحد البيضة مغيومه مضيومه على الضنايا، تيحطوها بالعكره وتيقوها بالعكره. حنا هذا المصطلح هذا كاع ما كنبغيو نقولوه، هادشي ديال الله سبحانه وتعالى. عندك فرحه حبيبتي ما بين الوقات، كنتمنى من اللهم رجال الله ديروا شي تاويل ديال الخير حبيبتي. انت يا شريفه بنت الله، قلبك كبير، حاجتك ماشي ديالك اختي. ديال البيضة عليك ضغوطات، عليك ديون، فيك شي كريدي ولا ناوية تهزي شي كريدي. مازال حبيبتي داك الفلوس اللي بغيتيها مازال جاياك، مسيطه من منيطه، غير ما تبقايش تهضري حيت انتي برواله، انتي ما كتسكتيش حبيبتي. كنقول لك الحاجة ديريها بالكتمان، فهمتي؟ حيت انتي العين عليك، راه والغوصو راه. مازال حبيبتي داكشي اللي ناوية في قلبك غادي توصلي له، والدار اللي ما كسبتيهاش غادي تكسبيها، سمعتيني؟ مولا فالك اللي متبوعه عليه. كاينه هنايا البيضاء اللي مع مولا فالها البيض طويل. مازال حبيبتي هذا عندك كاين رجوع، ولكن غادي ديري له شي خدمة. هنايا كاينه شي خدمة، كاين طلاميس، كتبان لي كاين كتاب عند مول القلم. مازال حبيبتي غادي تكون عليك فرحه ما بين الاوقات. نتمنى اللهم رجال الله يفرحوك في هاد الليلة هادي، هاد النهار ديال الميره فيات الخميره. ها لاله ميرة العروس، حطبي وجيبي الفلوس لبنيتك البيضاء حبيبتي. هنايا مازال شاده طريق، عندك الشك منظم، غادي تسافري حبيبتي، وهاد السفر غادي يكون عندك في الخير ان شاء الله بحول الله. غتكوني مزهاره، راكي مرونة، راكي مروتله، عندك غير مخلف، باغا ديري شي حاجة كتقولي واش نزيد ولا لا. مازال حبيبتي هذا الغير اللي باغا ديريه كتفكري فيه غادي يكون عندك بنجاح. عندك هنايا توثيق ديال شي وثيقة اولا غادي تفيرمي شي وثيقة فنية. مازال غيعيط لك الراجل الكبير المسن مول القلم، موظف ولا شي واحد في العمالة ولا شي واحد في ayuntamiento. مازال حبيبتي غادي تفرحي على شي ورقة. هنايا كانت عندك القضية محبسه، كانوا عندك عكوسات وعندك الراجل مخلف على هاد الورقة هذه. كاينه هنايا البيضاء المغتربه اللي بلا وراق وعليها شي ديون وعليها شي ضغوطات، وسمعت شي خبار اللي ألمها في قلبها هادي شي 15 يوم ولا 20 يوم. مازال كنقول لك حبيبتي عندك فرحه ما بين الاوقات. مازال الورقة اللي ما دركتيهاش غادي تدركيها باذن الله، ماشي باذني. هي طاحت عندك جوج ديال المرات حبيبتي، الله يجعلهم يعطفوا ويغيروا يعرفوا ما يديروا. انت يا مرضية حاجتك ماشي ديالك، قلب كبير، الدار كبيرة، السماق والتاوي. شي مرة كتولي غير بوهاليه، حوايج كتبقاي بيهم سيمانه، كتمشي دوزي على المراية 10 المرات كتقولي لا حسن نبقى هكا، ما عندي لا فين نمشي لا والو. قلت راه كيدخلك حبيبتي البوهال، انت تسلمي طالب نسلم انت رجال الله اختي. كاين هنا واحد البيضة اللي فيها الباشا مول الكراسة، الله يجعل طبعك. قهوتك اليوم اختي. هي كتموت على الحمر، حاجتك ماشي ديالك وبنت الهيبة والسلطه، كتبغي تحكميها، ما كتبغيش اللي كيامرك ولا كيحكم فيك، كتبغي تشدي الكرسي وتمشي تشالي بيديك. وكنقول لك حبيبتي، الا بغيتي تشالي بيديك وتشدي الكرسي، خدمة رجال الله وشدي طريق الله وشعلي لهم الشميعه ديالهم، راهم يعطفوا ويغيروا على بنيتهم. انت عطيهم القليل هما يعطيوك كثير. هنا كاين حبيبتي واحد المجمع غادي يدوب الفرحة ولا غادي يكون عندك في الدار. نقول لك واش عيد الميلاد، نقول لك واش خطوبه. كاين هنايا واحد البيضة مسكينه مستكبره كما كنقولوا حنايا، طلعت في السن 40، فوق 40، هذيك ما كيهضر فيها حتى شي واحد. كنقول لك حبيبتي، عندك الوجه الجديد، مواقع التواصل الاجتماعي، غادي تهضري معاه وغيجي عندكم العتبة ديال داركم وديري داكشي بالستره. مازال غادي يكون منه الكاينه، مازال عندك معاه هضره وكلام وما بقيتيش كتثيقي، كتقولي حتى هذا راه بحال الاخرين، غيبقى يهضر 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 حتى يمشي بحالو. كاين هنايا اللي عندها ثقات، هنايا حبيبتي مخطيه الثقات من طرف العائلة ديال الوالدة ديالك. عندك تابعه فلوس ما كيتجمعوا لكش، تبغي تخدمي بالليل وبالنهار، فلوس والو ما يتجمعوش نهائيا. قول الله يستر، كما كنقولوا حنايا يبان عليك الكلب. كنقول لك اختي، مازال ديري واحد الطاقة روحانية في القريب، او اذا درتيها وراه غادا ببطء تكون عندك بنجاح. مازال حبيبتي كنقول لك هنايا عندك فرحه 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 وفلوس جايينك مقصدين، وهاد الفلوس سنيتيهم بالريق الناشف. كطلبي الله في نصاصه ديال الليل، كتقولي يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، راه ما تشفيش فيا العديان وما تخيبنيش. مازال حبيبتي غادي تكون عندك فرحه على هاد الفلوس هادي. ها هما طاح عاوتاني المرة الثالثه. ولا لا الله محمد رسول الله. هنا كاينه البيضاء اللي مع الانسان الحنطي اللي عطاها بالظهر او غيعطيك بالظهر في القريب العاجل. نقول لك الا كنتي ساكنة معاه راه غادي يهز قشو ويعطيك بالظهر. هاد السيد هذا بودينه، هاد السيد هذا بودينه، كيسمع بزاف. شي مرة كتقولي انا كنحس معاه بحال شي اميره، كيعاملني بحال شي بنتو ماشي بحال مرتو. وشي مرة حبيبتي كتهز راجل وكتحط راجل. هذا حبيبتي عنده ديال، قسما بالله العلي العظيم. وهذا المجمع هذا ما يسني حلو. مازال حبيبتي عندك فراغ، الا ما جريتيش على هذا السيد وجريتي على محالك، راه عندك هنايا فك الشمل، فهمتي؟ بحال اللي كيبغيو يشتتوا لك الشمل ديالك وحاولوا يشتتوه ووصلوا. كاين هنايا البيضاء اللي مع الانسان الحنطي، راه وصلوا يشتتوا لك الشمل ديالك، وراكي مليومه وراكي بكيانه في نجوم الليل وكتقول يا سيدي ربي، من عند الله مرحبا بها ولا من عند العبد الله ياخذ الحق. مازال حبيبتي هنايا عندك، قلت لك، عمل روحاني عند مول المقلب. مازال راكي عندك الراي مخلف، كتقولي واش نهضر، واش ندير له، واش نفعل له، لا هادشي غير كذوب، لا هادشي اختي راه منيه يربح الفلوس كتمشي وكتجي. هادشي هذا داير بحال فاش كتكون عندك شي مرض، كتمشي عند الطبيب كتقولي له انا راه عندي هذا المرض هذا، عندي هذه، شنو الحل؟ كيدير لك الروشيتة ديال الدواء. وراه بحال هادشي حبيبتي، راه الا ما فكيتيش راسك وحيدتي عليك هاد الخمول هذا وحيدتي عليك هاد الشيء هذا. كاين هنا فيكم هاد البيضة اللي عندها عارض، معارضها على الزواج، معارضك على الخدمه. الخدمة ما تكمليش فيها 10 ايام، 15 يوم، كونوا جراو عليك منها. كلمتك ما مسموعاش، كلمتك مرفوضه، فهمتيني؟ كما كنقولوا حنايا وجهك كتمشي تشوف في المراية ما مقبولش، مرفوض. مازال كتحبس عليك الايام، ومازال عندك هنايا واحد الحبسة ما بين الوقاص. هنايا البيضاء نقول لك واش عازبه او مطلقه، ما عندهاش ضنايا، سمعتيني؟ مازال حبيبتي غادي ديري شي فك اسحار او ديري شي ابطال ديال ازالة العارض. مازال حبيبتي غادي تكون منك الكاينه، لانك انت فحله، انت كيعجبك تخدمي، ما مشيتيش تروح ديال الفساد. واللي كدير شي حاجة حبيبتي الله يعاونها، الله يسهل عليها ولا يقد على شي حاجه، الله يفرحها، وكلها ظروفه وكلها ويامه وكلها، فهمتيني اش كنقول لك؟ وكما كنقول لكم اخوتي، هذه قراءة عامة ماشي خاصة، واللي بغات قراءة خاصة بالنسبة ليها تصيفط التصويرة ديالها والاسم ديالها والاسم ديال الأم ديالها. 300 درهم كشف الناس اللي في المغرب. الناس اللي هنايا راه كلشي راه عارف 30 اورو. كندير لك حبيبتي الكشف ديالك بالكارطه الا بغيتي، كندير الكشف بالنجمه السداسيه ديال اليهودي واللي حاشمنا حبيبتي. بالنسبة للخدمه، اي خدمة خصي، ابطال الاسحار، ازالة العارض، اللي كانت شي وحده عندها شي ثقة بالنسبة لراجلها ما كيديهاش فيها، ولا حتى في النعاس كتجي كما كنقولوا حنا حتى الوقيته ديال النعاس ويحماق عليك ويشتهاك وكلشي، في ما كيدير معاك حتى شي حاجه. مازال حبيبتي كنقول لك للتواصل راه كنخلي النمرة ديالي les commentaires، واللي حاشمنا حبيبتي وما ترديش، خصك تسندي هنايا تما. مازال حبيبتي البيضاء عندك فرحه، قلت لك كاين هنايا البيضاء اللي مدمرة على صفر وكتسنى شي فيزا وكتسنى يطبعوا لك شي ورقه. كنقول لك حبيبتي مازال معطلة هذه، عندك بطيء هادشي. وكاين فيكم هنا اللي كانت عندها مرفوضة مرة جوج مرات. سمعتيني؟ مازال غادي تزهري على العتبة جديده، مازال غتكون عندك فرحه، عندك قشك منظم ما بين الاوقات. فين ما مشيتي كدير الوالدة ديالك معاك، اولا الا ما ديتيهاش انت مهاليه في الوالدة ديالك، كتحبس عليك ما بين الاوقات. ولكن سيدي ربي فاش كيقول كن فيكون كتسد عليك حبيبتي سيمانه، شهر، شهرين. سيدي ربي فاش كيقول كن فيكون راه كيفتح البيبان، ما كيفتح البيبان غير الله سبحانه وتعالى. وهذا حبيبتي فال ديال اليوم، فال ديال رجال الله، وكنخليكم وكنموت عليكم. خصكم سنديه. Let's go خوتي، الله يفرحكم.